وغير بربعه ديال البيضات وخليط واحد ديال الكيك غنخرجوا جوج ديال الكيكات لفطور العيد. وهاد جوج كيكات كيجيو لذاذين بزاف، واهم حاجة غينفعوكم في صباح العيد. كناخذ 4 البيضات، كاس ديال السكر، المقادير غتلقاوهم كلهم مكتوبين لتحت. انا غنسم بالحامض وغنخلط كلشي مزيان. من بعد غادي نزيد شوية ديال الزيت اولا كاس معمر ديال الزيت، كاس ديال الحليب مخلط مع الماء، ونعاود نخلط كلشي مزيان. نزيد الدقيق اللي كيكون déjà مغربل، الخميره ديال الحلوة، وما تنساوش قبيصه ديال الملحة. هنايا الخليط ديال الكيك كيكون هكا، غنقسمو على جوج. القسمة الاولى غنزيد ليها الكاكاو مر، الا جاكم ثقيل زيدوا ليه شوية ديال الحليب. القسمة الثانية غادي ندير فيها شوية ديال اللوز مع الكركاع مطحونين، وغادي نخلط كلشي مزيان. هنايا غادي ناخذ الشعرية ديال الكنافه، ندوزها في واحد ال hachoir مع شوية ديال الزبدة، نكبها في le moule ونطلع عليها الجنيبات، نفيكسيها مزيان، ونكب في وسط منها الخليط ديال الكيك اللي درت فيه اللوز. هنايا غندوز ندير الخليط ديال الكيك ديال الشكلاط في ال moule العجيب، ندخلهم بجوجهم في الفران، نخليهم حتى كيطيبوا ونخرجهم ونخليهم يبردوا. بالنسبة للغاناش غندير la crème pro ديال Gastromix، كاس ديال la crème، هنايا غنزيد نص كاس ديال الشوكولا اولا pépites chocolat، وهذه هي la crème اللي كنحصل عليها، واحد la crème اللي كتكون عاقده وبنينه بزاف. بالنسبة للكيكات ديالي ها هما خرجوا من الفران. الاولى غندهنها بشوية ديال الكراميل وغنزوقها بال pistache، والثانية غادي نزوقها بشوية ديال الكاوكاو. نتوما كتفضلوا كيكة ديال الشكلاط ولا كيكة ديال الفواكه الجافه؟